السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ اموركم هانيه؟ كلشي بخير؟ فيديو جديد عاوتاني، فيديو مع الصانيه ديالنا المحبوبة الجماهير. غندير لكم واحد الفيديو على الموتور ديال 50 سي سي، كيفاش كيمشي في الطلاعي وفي الوطية وفي الهبطه وفي الطريق العاديه، deux places وفي بلاصة وحده ان شاء الله. اذا الا كنتي مهتم بهذا الموضوع، انا محمد وهذه قناة HDRN للمعرفه. دوز معنا الفيديو. اذا يلا على بركة الله نبداو في الفيديو ديالنا ان شاء الله، ديال اننا نديرو test الموتور ديالنا الصانيه 50 سي سي كي غيدير معنا في الطلاعي، لان اي واحد كيبغي يشري الموتور كيبغي يعرف الموتور ديالو شحال، شنو هو القدرة ديالو او في deux places شنو كيدير، وخصوصا اللي كيعذب الموتور هي الطلعة. كما كتشوفوا معنا هنا عندنا اقوى عقبه طالعه وواقفه وطويلة الاخوان، اللي غادي نجربوا فيها الموتور باش نعرفوا شحال يعطينا في deux places وشحال غادي يعطينا في بلاصة وحده. الاخوان غادي نبداو ببلاصه وحده، ومن بعد ان شاء الله غنركب انا والاخ اشرف وغادي نديروا deux places وغادي نشدوا لكم ال compteur وغادي نشوفوا ان شاء الله شحال غادي يعطينا الموتور باذن الله. وعلى فكرة راه هذا الموتور هذا راه مرودي مزيان، لذا هذا ماشي بديت عليه بالاول، راه روديتو على حقه وطريقه باش تعرفوا الموتور ديالكم الا روديتوه مزيان كيفاش غيطلع لكم ان شاء الله. اذا خليكم معنا نبداو بلاصة وحده نشوفوا شحال غادي يعطينا ان شاء الله. اذا يلا على بركة الله، كما تشوفوا غادي نديروا ال test الاول بوحدي، اي بلاصة وحده، وغادي ان شاء الله نمشيو وغادي نجربوا في هاد الطلعة شحال غادي يعطينا ان شاء الله ال compteur ديالنا باذن الله. يلا اول تجربه، بسم الله. وكيف ما كتشوفوا راه حنا غادي نبداو من الطلعة غادي نبداو نكسيريو، يعني ماشي جايين مكسيريين قبل، فهمتي ولا؟ يلا باش نشوفوا ان شاء الله، بسم الله. كما كتلاحظوا معنا deuxième راه غادي مزيان. دابا الان وصلنا 40 deuxième، غندوز troisième كيبدا يفشل كما كتلاحظوا معنا. اذا بحال هاد الطلاعي deuxième اللي عندكم ويمكن لكم حتى هنايا وقفات طلع مزيان. اذا بحال هاد الطلاعي كما قلنا راه يمكن لكم تطلعوا، ولكن ب deuxième بوحدكم مرونفلي، طلعوا ب 40 35 كما شفتوا. والان كيف ما لاحظتوا انا وصلت لراس العقبة باذن الله، ودابا ان شاء الله غادي نهبط باش نطلع انا والاخ اشرف. الان دزنا وريناكم بلاصة وحده شنو يمكن لينا نديروا بها باذن الله الرحمن الرحيم. اذا الاخوان نفس الطلعة ولكن هاد الخطرة deux places ان شاء الله انا والاخ اشرف، وغادي نحطوا لكم ان شاء الله شحال دايرة الطلعة باذن الله وشحال كيطلع. يلا خليكم معنا وشد لكم الاخ اشرف ال compteur. يلا توكلنا الله، يلا سير. كيبان لي الموتور تقال الاخوان، كيبان لي الموتور تقال. ها première، هاني دوزت deuxième، 20 25 26. دابا حنا طلعنا العقبة واقفة، لاحظوا معايا الاخوان، لاحظوا معايا. ها هو بدا كيفشل، ها هو بدا كيفشل الاخوان. 25 طالع غير بزز، هبط فيها اشرف هبط. ها انتم كما لاحظتوا بدينا في الطلعة، ها انت هو كيموت. لاحظوا معايا هو ما بقاش كيقد يزيد، ها هو في راس العقبة صافي فشل، غدفع. اذا شنو كنضطروا نديروا؟ كنضطروا نرجعوا première. ها انتم طالع ب 15 16 18 عاد كيتنفس شوية، قربنا نفوتوا العقبة، عاد عاوتاني ملي كدوزيه deuxième تيفشل. وشوفوا المعاناة الاخوان، وبغيت هذا message حتى للبوليس يشوفوا هذا الشيء الاخوان. شو المعاناة ديال deux places في 50 سي سي، راه ما كتقدش تطلع كاع ولا كانت العقبة واقفة، انزل ودفع. وهذا الشيء راه الموتور راه مرودي ومخير الاخوان، مرودي على حقه وطريقه، كون كان فاشل وكون راه ما يطلعش كاع. الان سالينا الطلعة كيف ما شفتوا الاخوان، راه درنا لكم الفرق ما بين بلاصة وجوج بلايص. الان غادي نمشيو نديروا لكم واحد ال test في deux places، غنديروا لكم test في الوطية وغادي نديروا لكم في الهبطه باذن الله الرحمن الرحيم. يلا خليكم معنا باش نكملوا الفيديو. اذا الاخوان كيف ما كتشوفوا معنا غادي نديروا لكم واحد test ride. هنا راه واقفين بالموتور في هذه الوطية وفي هذيك الطلعة، وغادي نزيدوا نكملوا ان شاء الله باش تشوفوا معنا الموتور شحال كيقد يعطي ان شاء الله في الوطية وفي الطلعة. يلا خليكم معنا. احنا دابا من الصفر وغنشوفوا البديه شحال غادي يعطي. هانتوما deux places الاخوان. اللي باغي يعرف باذن الله دابا الموتور علاش قاد باش يتوكل على الله. هانتوما دابا هو deuxième، 30، 39، هذا هو واحد دوزي troisième. هادي راه كتعتبر بحال الوطيه، هادي راه غير وطيه عاديه. هانتوما troisième، 40. شو يا اخوان، ها troisième، 40، 48، يقدر يوصل حيت هنا هابطين دابا 50، 56. ها هو غنطلعو في الطلعة وحنا مرونفلين دابا. ها انت غنطلعو في الطلعة مرونفلين. ها هو بدا كيتقج، ها هو بدا كيتقج، ها هو بدا كيتقج، ها الموتور بدا كيتقج. ها 44، ها هو 44، ها هو 38، ها 35. طلع هادشي راه جايين مرونفلين. وشوف باش طلع الاخوان دابا، هذا بدا يتنفس شوية. دابا راه كاينه واحد الهبطه، وريهم الطريق. ها انت راه كاين دابا واحد الهبطه غادي تكسيره شوية، ومن بعد تجي الوطية ان شاء الله حتى هي نديرو فيها test باش نشوف. ها انتم الهبطه نشوفوا top speed ديالو deux places. ها انتم كما شفتوا كيلعب ما بين 60 65. ها انتم شفتوا 60، 59، 60، 65. كنعاود نذكركم هذا راه 50 سي سي وراه مرودي على حقو طريقو الاخوان. هذا الشيء علاش طلع بحال هكا، راه فاشل. اذا على ما كتشوفوا الاخوان راه في الهبطه راه كيوصل 60، في الوطية 50، 55، وفي الطلعة monoplace 40، و deux places راه كيوصل 15، 20 الاخوان. اذا الاخوان اليوم راه درتو معنا واحد الدويره انا والاخ اشرف، راه ورينا لكم الموتور ديال الصانيه 50 سي سي شحال الجهد ديالو يقدر يعطي في الطلعة الواقفه وفي الوطية وفي الهبطه باذن الله. للناس اللي باغيين يشريو الصانيه وحيرين واش يخليو 50 سي سي ولا يخليو 100 سي سي، وندير لكم المجمل ديال هذه التجربة الاخوان. باللي في الطلعة monoplace معناها بلاصة وحده راه كتقدروا تطلعوا ب 40 deuxième، اما بالنسبة ل deux places راه كيوصل ل 15، 20 هبط دفع كما قلنا في الفيديو. اما بالنسبة للوطيه راه كتقدروا توصلوا ل 50 deux places، اما في الهبطه راه كتقدروا توصلوا ل 60، 65، وإلا وركتوا عليه مزيان تقدروا توصلوا ل 70، ولكن راه فوق الجهد ديالو. اذا الاخوان كيبان ليا باللي هنا وصلنا للنهاية ديال الفيديو ديالنا. ما تنساوش الاخوان راه غيطلعوا لكم هنا جميع الفيديوهات القديمة، ال playlist اللي فيها جميع المعلومات على الصانيه، للناس اللي باغيين يتعرفوا مازال على الصانيه باذن الله الرحمن الرحيم. دوزو راه كاين تما كاع داكشي اللي بغيتو باذن الله. ديما الاخوان ما نذكركم ما تنساوش انكم ديروا لنا ديك ال like، راه ديك ال like هي اللي كتطلع الفيديو، وديما شجعونا الاخوان، حنا كنديروا مجهودنا باش نعطيكم معلومات مهمة جدا اللي غتنفعكم وتنفع الاخوة باذن الله. وكذلك ما تنساوش انكم تضغطوا على داك ال bouton ديال ال abonner وفعلوا زر الجرس باش يوصلوك فيديوهات جايين، راه جايين فيديوهات مهمة ومهمة جدا. وبارطاجيو هذا الفيديو مع الاخوة والاصدقاء، ونضربوا لكم موعد في الفيديو الجاي. كونوا في الموعد. السلام عليكم ورحمة الله. ما تنساوش ديروا معكم واحد like و subscribe وتفعلوا الجرس وديروا tout او all او الكل باش ديما يوصلكم جديد تاعنا.